اقول لك يقوم زنقمز مو طبيعي. يلا روح. انا رايح ارمي. يلا. انا رايح ارمي. يلا يلا. اها. شنو هالقوة؟ صار مطافر. اي والله صار مطافر. انا بالبداية ما كنت اعرف شلون الوضعية ثاني هيك. يلا. لا هم تجرب. يلا يلا. والله بالقوة. يلا. لا حد يجي. لا. روح. لا شالت وحده ويا عمي. يلا العب. هلا ارد ارميها بنفس. يلا العب. هي المشكلة ثاني اظل العب هي ما. الله حيو شيلهن. انا خلصت. يعني هذه فوزتي صارت.